اشتركوا في القناة وكده البرونانسيشن بتاعه لو هتلاحظوا معايا ان انا كاتب اللون الازرق فوق التصريف التاني وزي ما قلنا اخذناها بالترتيجية طيب نشوف المثال الاولان معناها الرياح تهب بشدة او بقوة the wind is blowing hard طيب جميل here is blowing in the breeze تلاقي واحدة شعرك كده بيتميل مع الهوى معناها يتميل هنا blowing معناها يتميل عكس كلمة تهب here is blowing in the breeze وبريز معناها النسيم او الهواء البارد في جو الصيف I blew into the soup to cool it down blew into معناها لقد نفخته او نفثه في الحساء كي اجعله يابض لما تحب يكون عندك مشروب ساخن وعايز تبرده فبتقول ايه blew into نشوف المثال اللي بعد كده he blew the smoke right into my face طبعا للناس المدخنين بامر طبيعي ان هو هينفخ الدخان بره فواحد يكون يعني قليل الزوق شوية فيقول لك he blew the smoke right into my face لقد نفث الدخان في وجهي the whistle blew for half time الحكم او الناس اللي بتحب الكورة متابعين للكورة الحكم اللي بيجي يصفر هي whistle لوحدها ممكن تنفع صفارة او يصفر لكن لما نقول ينفخ في الصفارة ايذانا بانتهاء الشوت الاول مثلا او نص الوقت the whistle blew for half time his leg was blown off in the accident لقد كسرت ساقه في الحادث لقد كسرت ساقه في الحادث blown off معناها كسرت من المصطلحات الجميلة جدا او الحاجات اللي ممكن ما يكونش فيه بعض الناس عندها دراية بيها الكلام اللي انا هجوره ده هنا don't blow your future معناها لا تضيع مستقبلك يا ابني ما تضيعش مستقبلك بتنصح واحد ما تضيعش مستقبلك شوف مذكرتك او شوف مصلحتك don't blow your future معناها لو تضيع مستقبلك برضو للناس اللي عندها زكام مثلا من سبب إزعاد غيرها here is a tissue تفضل منديل اهوان blow your nose and come back تفضل منديل نظف أنفك ثم عد here is a tissue or tissue على فكرة there are two pronunciations for this word a tissue or tissue blow your nose and come back the car blew a tire or tire there are two spellings for this word اللي هي tire T-I-R-E وبعد كده في عندنا T-Y-R-E لقد انفجر الإطار السيارة اللي هو ايه blue طبعا هنا الباص بتاع ايه blue نشوف آخر two examples وبرضو ناخد بالنا من المثال الأخير كويس جدا the heat blew a cable or fuse اللي هو الموصل أو الكبل كبل بإنسان ما بنعربها كده بالعرب نقول كبل بس هي بالإنجليش اسمها cable the heat blew a cable or fuse معناها لقد دمرت الحرارة أو أتلفت الحرارة الكابل أو الموصل المصطلح الأخير أو الجملة الأخيرة دي روعت الروعة نشوف كده مع بعض she blew what I told her لقد أفشت ما أخبرتها به يبجي هنا blue it means to tell a secret till a secret معناها ايه you've she sir till a secret معناها you've she sir بكده يكون الفعل بتاعنا خلص وإن شاء الله نلقاكوا في حلقة جديدة مع فعل جديد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ترجمة نانسي قنقر